خبيزات رطبين ويبقاو مده طويلة بلا ما يقصاحوا. في العجانه او القصريه غادا نحتاج جوج زلايف فينو، جوج زلايف force، معلقه كبيرة ونص خميره فوريه، جوج معالق كبار زيت، معلقه كبيرة نيدو، ملح، معلقه صغيرة عسل والما دافي باش غادا نعجن العجين. العجينة تكون مدلوكه مزيان مرخوفه، غادا ندهنها بالزيت ونخليها تختمر. من بعد ما اختمر ليا العجين غادا نشكلو كرات صغارين، غادا ندوز الوجه ديالهم في الماء والفينو ولا الماء والزرارع، غير الوجه ديالهم، وغادا نحطهم في الصفيحه. غادا نبسطهم شوية باش ما يجوش منفوخين بزاف وعامرين بالبابه ولا العجينة. غادا ناخذ سكين حاد ونشرطهم ونخليهم يختمروا. وهنا طيبتهم كيف كتشوفوا، جاو واعرين رطبين وبالصحه والراحة.